السلام عليكم خوتي، جينا لكم اليوم فيديو جديد واللي يحكي bien sûr على سيدنا رمضان. même اللي رديتو شاعلين ما بقى لي نسمع صوتو. واول حاجة اللي راح نحكوا عليها في رمضان واللي هي السحور. انت كي تشوف un Algérien يتسحر تقول راه 50 سنة مش راح ياكل. Aussi bien sûr العشاء في رمضان يكون كيما هاك. يلي بده يتحدى هي الحارة من قدها. بصح كيما نكونوش في رمضان، هاوليك العشاء كيفاش داير. وبنتها هايلة. Les gens في رمضان كاين deux catégories، اللي دايما راقد واللي دايما مش نايض. ادم ادم. والحاجة اللي نكرهها ويكرهها اي واحد من الناس هي انه صحابك يولوا يسقسوا فيك واحد الاسئلة كاع ما كاش منهم. صح اخويا، عم نسقسيك ربي. معليش. معليش ندير الشامبو في رمضان؟ معليش ندير ريحه؟ معليش نتفرج la télévision؟ صح معليش نسلم على النساء؟ روح، اللهم اني صايم بس. صح حاجة واحدة برك، معليش نحكي مع حنونتي؟ او ديها، روح لاي. واذان المغرب c'est bien sûr كي تسقسي واحد قبل رمضان: واش وسيم، واش شي يأذن المغرب؟ والله ما على بالي. وكي تسقسي واحد في رمضان: وسيم، انت شي يأذن المغرب؟ 7 و58 دقيقة و59 ثانية و33 جزء من الثانية. والحاجة التي لم أفهمها وما زالت تخربش في رأسي إلى حد الآن واللي هي كاين واحد القاشي يفطر بكارو malgré على بالو باللي حرام. هذا واش نقعدو نديرو؟ تويتر، فيسبوك. يأذن ما لك صمت على رزقك وفطرت. والواحد كي يكون صايم يولي يتشهى في كلش، يا لو كان ياكل مانيش عارف انا تلفزيون، لامبا، ياكل كلش، ياكل كلش. هالزمان راح الله اولا لا. وكاين واحد ال catégorie من الناس كي يعطش يروح يتوضا ويصلي. وكاين حاجة بالكم راكم لاحظتوها، قاشي في رمضان يولوا كاع موسوسين، كاع راكبهم التوسويس وكاع يتقلقوا في الساعة. السلام عليكم خويا وسيم. شنو السلام هذه؟ سلام وانا ما برك. سلمش، شنو السلام؟ بيك خويا؟ ما عنديش دراهم، دراهم ما عندنا عنديش. دراهم خويا، شنو سلم دراهم؟ برك. شنو ها؟ كاين واحد الشي عباد كيولي مدخل معاه المصروف للدار، تتقول راه مدخل معاه بنادم ميت، يا لطيف. يا مرا وراك يعني شد المصروف. و c'est bien sûr اللي ما عندوش climatiseur ربي يكون في العون. وكما على بالنا في رمضان بلوز زلابيه في الليل، هذا ما كان. يبا خاوتي رانا لحقنا la fin تاع la vidéo. انا ما بغى لي غير نقول لكم ان شاء الله تعقبوا رمضانكم بالصحة والهنا، ونقول لكم صحة عليكم à l'avance، وما تنساوش ديروا لنا j'aime في la page هنا، j'aime برك. وما بغى لي غير نقول لكم انايا راه يأذن او على خير. مزين نهار اليوم، صحة عيدكم، مزين نهار اليوم، مبروك عيدكم. السلام عليكم، الله يعين عليك في هذا الشهر الكريم. سلام خويا وسيم، واش راك؟